السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن مقدمة عن جهاز التنفس الصناعي الميكانيكال فنتليتور، وإن شاء الله هنكمل شرح الميكانيكال فنتليتور كامل في يعني حلقات منفصلة بإذن الله. جهاز التنفس الصناعي ده جهاز بنستخدمه لمريض مش عارف يتنفس أو بيتنفس بس مش قادر يكمل النفس. الحالات اللي بتحتاج لجهاز تنفس صناعي زي الناس اللي عندها فشل في وظائف التنفس ريسبيراتوري فيلير، مرضى السي او بي دي اللي هم السده الرئويه، مرضى الارس او الاكيوت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم، مرضى البلمونري ايديما او تراكم السوائل في الرئه، الناس اللي في غيبوبه كوما، الناس اللي الجلاسكو كوما سكيل بتاعها اقل من 8 اللي هو درجه الوعي، والناس اللي عندها اضطرابات عصبيه نيورولوجيكال ديس اوردرز، وطبعا حالات الريست سواء كانت كاردياك او ريسبيراتوري الريست. وبنستخدمه كمان في الحالات اللي واخده تخدير كلي جنرال انستيزيا زي عمليات القلب المفتوح الاوبن هارت. طب ايه هي العلامات او المؤشرات عشان احط المريض على جهاز التنفس الصناعي؟ معدل التنفس او الريسبيراتوري بيكون اكتر من 30، نسبه الاكسجين بتكون اقل من 60، نسبه ثاني اكسيد الكربون بتكون اكتر من 50، التايدال فوليوم بتاع العيان اللي هي الفي تي بتكون اقل من 5 مللي لكل كيلو جرام، والبي اتش او حمضيه الدم بتكون اقل من 7.3، وكمان العيان بيكون باين عليه شويه اضطراب في الوعي، تنفس سطحي وسريع، المريض بيكون لونه ازرق، عرقان وعرق بيكون غزير، والمريض مش مرتاح، فلازم احطه على جهاز تنفس صناعي طبعا بعد اوردر الطبيب. عندي بعض المصطلحات المتعلقه بالفنت، حاجات على شاشه الفنت حضرتك لازم تبقى عارف الاختصارات اللي موجوده كل حاجه معناها ايه. عندي حاجه اسمها ار او ريسبيراتوري ريت. ريسبيراتوري ريت معناها عدد مرات التنفس اللي العيان بياخدها في الدقيقه الواحده، الطبيعي من 12 ل 18. عندي حاجه اسمها الفي تي التايدال فوليوم، كميه او حجم الهواء الداخل والخارج في النفس الواحد، ليه معادله ايوه من 5 ل 8 مللي بر كي جي. طبعا لو ندي مثال، يعني لو وزن العيان عند حضرتك 60 كيلو مثلا، هنضرب الخمسة في 60 والثمانية في 60، الخمسة في 60 ب 300 والثمانية في 60 ب 480، وهدي التايدال فوليوم بتاع العيان وزن الرينج ده طبقا لاوردر الطبيب. التايدال فوليوم ممكن نلاقيها منفصله، بمعنى كاتب لي حاجه اسمها في تي اي وفي تي اي. في تي اي معناها انسبايرد تايدال فوليوم، وفي تي اي معناها اكسبايرد تايدال فوليوم. يعني انسبايرد تايدال فوليوم كميه الهواء اللي دخلت الرئه في النفس الواحد، واكسبايرد تايدال فوليوم كميه الهواء اللي خرجت من الرئه برضو في النفس الواحد. عندي حاجه اسمها الام في او المينت فوليوم، معناها كميه الهواء اللي دخلت وخرجت من الرئه في الدقيقه الواحده. ممكن ليها حسبه، ايوه بضرب التايدال فوليوم في الار ار. عندي حاجه اسمها الاف اي او 2 او فراكشن اوف انسبايرد اكسجين، نسبه الاكسجين اللي دخلت الرئه مع كل نفس، وكل ما نسبه الاكسجين بتاعتي عند المريض قلت كل ما هنزود الاف اي او 2، والعكس صحيح. النسبه الطبيعيه بتاعه الاف اي او 2 من 21 ل 100%. عندي حاجه اسمها بي بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، بعد خروج النفس الطبيعي ان بيبقى فيه كميه هواء بتفضل جوه الحويصلات الهوائيه بتعمل ضغط ايجابي عشان الحويصلات ما تقفلش او ما يحصلش كولابس. احنا هنا بنظبط العيان على نسبه طبيعيه لان هو عنده مشكله، فبنظبطها من 5 ل 10. بعد كده عندي حاجه اسمها الاي تو اي ريشيو، معناها نسبه الانسبيريشن للاكسبيريشن، يعني الوقت اللي العيان بياخد فيه النفس للوقت اللي بيخرج فيه النفس. الاي اللي هي في الانسبيريشن والاي في الاكسبيريشن. طيب النسبة الطبيعية بتكون من 1 ل2 أو من 1 ل1.5. هندي مثال، لو أنا باخد النفس في ثانية هخرجه في ثانيتين، طب لو أنا باخد النفس في ثانيتين هخرجه في 4 ثواني، وهكذا. عندي حاجة اسمها الفلوريد. الفلوريد سرعة الهواء اللي داخلة للرئة، النورمال بتاعها بيكون من 40 ل 100 لتر على المينت. عندي حاجة اسمها البيب بي بيك انسبيراتوري بريشر، الضغط اللازم عشان تدخل كمية الهواء للرئة. وعندي تي اي اللي هو انسبيراتوري تايم، يعني زمن الشهيق، وده بيكون النورمال من 35% ل 6. دي كانت اهم البارامترز. ان شاء الله في الفيديوهات القادمه هنكمل باقي سلسله شرح جهاز تنفس صناعي. يا رب نكون استفدنا معلومه. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله.